واحد المرة واحد قاعد يحكي لي على صاحبه، يحكي لي على خصاله والكرم تاعو واخلاقه العاليه، وفي وسط الهضرة هذه قال لي ال défaut تاعو تاع نساء برك. حبس، كيفاه ال défaut تاعو تاع نساء برك؟ يعني ما يبانش قدامك الكم تاع الاخلاق تاعو. زاني، قولها راهو زاني، ما تقولش ال défaut تاعو، ما تبسطهاش. مهما يكون السيد كريم وعنده اخلاق وكذا، ما تبسطليش المعصية تاعو، نولي حتى انا عرضه لها ونولي تاع نساء ونولي نفخر بها. ما تبسطليش الامر. صاحبك زاني، فلانه زانية، ماهيش وليه. ما كانش حاجة اسمها وليه، زانية. ما كانش حتى حاجة تدفعها للزنا مهما كانت ظروف حياتها صعيبة. زانية، ما تقوليش وليه مسكينه. ومن المنبر هذا نقول اي واحدة زانية، كي يجيك واحد وانت على بالك بيه باللي راهو على باله بيك باللي راكي زانية ويعاملك بلطف، راهو حاب يزني بيك.